السلام عليكم، كيفكم اخواتي؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. انا مرسال رجعت لكم بفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. طبعا اليوم راح اتحمم ب 600 علبة نوتيلا. انا ما فيني اتحمم ب 600 علبة نوتيلا لاني ما عندي مصاري كب. راح نشوف اليوم شخص تحمم ب 600 علبة نوتيلا يا زلمة، بس خايف من شغله انه يعمل لي copyright. كل يوم صدمة أقوى من اللي قبلها، أني واصل بالشي. لانه اليوم اذا عمل لي copyright انا راح تسكر قناتي. يعني اللي ما بيعرف شو معنى copyright، يعني معلم انه انت لما تنشر شيء لحدا تاني زلمة فينه يعمل لك copyright ويسكر لك قناتك، وانا ما بدي يكون هالشيء. فلهيك راح صغر الشاشة وان شاء الله ما يصير شيء، واذا صار شيء دخيل الله الدنيا من العالم. خليني احط السماعات لحتى اسمع الصوت انا كمان. صار ما في داعي نفهم عليك، انت بدنا نشوف نحن انت شلون عم تتحمم. اي والله يا شباب طيبة طيبة كثير على فكرة، طيبة يا معلم. وهلا هو عم بيعبي البانيو مدري المسبح شو ما كان اسمه، عم بيعبي ليسبح فيه. معلم مصاري كب عندك، يعني بربك 600 شو راح تعمل فيهم يعني؟ كلا ليش ليش ليش؟ شخصين يعني، هو وين واحد من وين بده يلحق حتى يعبيها؟ والله انا بحب النوتيلا كثير. طلعوا العلب يا زلمة فاضية. 600، خاف من الله يا كافر، خاف من الله، روح صلي بدل ما تسبح بالنوتيلا، مو احسن؟ 1 2 3. wow، انا بس حابب اعرف شو احساسك انت يعني معلم. ها سبحت. بعمل هيك. طلعوا ايديه يا زلمة. معلم انت ايديك الله اذا بتضرب واحد بوكس حتخليه ينسى حليب امه. So comfy in here. Look at that. Whoa. نعم يا زلمة طلع سبح. على فكرة أنا أول مرة عم بشوف الفيديو، ما حبيت أشوفه مرة تانية وعم صور مشان ما تروح ردة فعلي. عم بتوضأ الله. بكرة بيصوروها وبنزلوها على الفيسبوك مع على الفيسبوك معلم. شاهد يتوضأ بالنوتيلا، سبحان الله، لا تخرج أنت قبل أن تكتب سبحان الله وتشيره وتنشره عند رفقاتك. Oh, how to move and breathe inside. عم بحط ايده لشوف السماكة. علي الحلال ايدك يا زلمة، اذا ضربت فيها واحد بوكس لتهر له اسنانه. Insane. شو بتحس؟ مش فاهم وجهة نظرك، مش فاهم وجهة نظرك. يا زلمة ما عم تغرق. يا إلهي يا زلمة، يا الله شلون هيك هذا عم يتحمل ما عم يغرق؟ شهيتني الله يخرب بيتك. لا اله الا الله، عم يتوضى الزلمة. يا زلمة الله هذا شلون بده يتحمم؟ ياي ياي. انا لو احاول اعمل هيك امي لتكسرني يا زلمة. 600 علبة نوتيلا، 600 يا كافر. All right, now, folks. I'm gonna try getting out from this bathtub. Let's see what's gonna happen. هلا عمولهم يتابعوني وهالحكي، يعني انت غسل حالك بعدين اطلع احكي هالحكي يا اخي. مثل ما شفتوا اخواتي لحد هون كون حاج، يعني انا خايف خايف انه يعمل copyright للفيديو تبعي، يعني انا حظي ذاتي زفت خلقه. ولا تجربوا هالشي بالبيت لانه يمكن بتعرف شو حتعمل فيك، حتجمع حتلعب فيك سله يعني. عن جد ما حدا يجرب هالشي بالبيت ويسوي لحاله انه هو بده ينزل على اليوتيوب او لا، خلص لا تجربوا هالشي، الزلمة جربه واكيد الله ندم. المهم بكون وصلت لهون لاخر الفيديو، حطوا like للفيديو واشتراك في القناة اذا حبيتوا، وضيفوني على السناب حتى نحكي وندردش مع بعض. واذا حابين تقترحوا شيء علي ما لك غير سناب شات. والسلام عليكم.